لو انت عندك اطفال في مدارس فالفيديو ده مهم ليكي. ليه؟ لان انا هتكلم النهارده عن الامل. الامل ده عباره عن حشره بتحب فروه الراس، بتقف عليها وتمتص دم الانسان وهي بتتغذى عليه. عادة بتبقى في الأطفال المدارس وبتنتقل عن طريق الاتصال المباشر، ملهاش دعوة بفئة اجتماعية معينة، بتيجي لأي حد عن طريق الاتصال المباشر أو عن طريق الأدوات المستخدمة للطفل. بتتغذى على دم الإنسان، علشان كده بتدي إحساس بالهرش. مش مجرد وجودها بيعمل هرش، لأ، هي لما بتيجي تتغذى على دم الإنسان بتعمل إحساس الهرش اللي بيجي للواحد اللي في شعره أمل. العلاج بتاعها سهل جدا، بس احنا هنقسمه لمراحل. اول مرحله ان انت كل اسبوع هتبصي في شعر ابنك تتاكدي او بنتك تتاكدي ان هي ما فيهاش امل. طلع فيها امل هنعمل ايه؟ في علاج دوائي او علاج طبيعي في البيت. خلينا نبدا بالعلاج الطبيعي. هتجيبي زيت زيتون او هتجيبي زيت جوز هند او اي زيت عندك، هتعملي بيه راس الطفل، وبعد كده هتسيبيه 24 ساعه على راسه، وتجيبي مشط ضيق تسرحي بيه بيض الامل. تستخدمي خل مخفف، هتقومي حطاه على شعر الطفل، وبعد كده تجيبي المشط الضيق، هتلاقي ان بيض الامل ساب الشعر ونزل معاكي. الخل له خصائص لفك ارتباط البيض الامل من الشعر، عشان كده استخدامه هيسهل ان احنا نتخلص من بيض الامل. ايه هي الحاجات الدوائيه؟ فالبريميثرين او الايفرمكتين، الاتنين دول ينفع نجيبهم من اي صيدليه، بس خلينا نستخدم الطرق الطبيعيه الاول علشان هي اسهل وموجوده في كل بيت. هننضف ادواته اللي بيستخدمها في شعره، والمفروشات تتغير. هو الامل عاده ما بيعيش على المفروشات، بس علشان ما تتنقلش لحد تاني وما يتنقلش له تاني